1 2 3. سوى سوى هالقلب يا حلوي معناي، حرام يضل عفراقك معناي، قلب حيران قلب حيران يتنهد معناي، يشكي وعدته طول غياب. قلي ايش جابك علي وش ذكرك فيا، ايش ذكرك فيا، 20 عام انقضى وانت اللي ناسينا، انت اللي ناسينا، شيبنا شوف الشاعر لو مش عامل فينا، لا مش عامل فينا، عودتنا عالسكر ايام منسية، لك ذكرتنا بالصبر ايام منسية. قل لي وش جابك علي بعد الجرى والصاب، بعد الجرى والصاب، لمتني كل العرب بكبارها وصغار، كبارها وصغار. عرفنا حالك؟ علي البطريش من مسعدي، هربت الجولين. اهلا وسهلا فيك علي، اول مرة بتشارك معنا بالبرنامج علي؟ يا اول مرة. حلو كثير، انا كثير انبسطت من اداء اللي اديته وغنيت، غنيت متمكن منها منيح. اسم الله بتلعب في راب، صوتك حلو، حفلتك حلوة، قفلتك يعني شيء غريب، ما بتذكر قفلت مضبوط، عندك عرب منيحة، انت عربي عالي ها؟ لا يهود. أصلي. انا بحب تكون بالسبب تبعي لانه انا موسيقي، بفهم شو بتغني، اسم الله بتلعب في بتلعب في لعب، عندك جواب منيح، انا بحب مع ان شاء الله. علي بس ملاحظة صغيرة، صوتك قوي كثير، تكون صوتك شوي بالغنية أوطى شوي، تكون تستمر قافية على المضبوط حلوة، وانت بالفعل فوتك فعلت الجمهور كلياته وغنى معك، يعطيك الالف عافية. وانا بتمنى كثير انك تفكر مضبوط مع مين لازم تنضم، لانه انا اذا انضميت معي اكيد راح اشتغل عليك كثير. ان شاء الله، الله كريم. حبيبي. ليش أستاذ عمك عصام والأخ وهيب؟ صوتك بجنن. أنا بدي أنت.